هلا حبايب قلبي، عندنا اليوم القمر العراقي، عندنا حليب طازج كامل الدسم، وعندنا كريمة طبخ. عندنا كوب 250 ملم، واحد، اثنين. عندنا ماي 250 ملم درناه، وهذا الكوب الثاني درناه. نخلط الحليب مالتنا على البارد بالكامل. هنا عندنا ربطنا الحليب بالكامل، ما خلينا بيه تكتلات. بس نقول بسم الله ونفتح العلبة مال الكريمة، نقول بسم الله ونديرها. دقايق. عندنا هنا شغلنا الطباخ، خلينا الحليب مالتنا الكريمة لازم ما تعوفها. تمشي تجيب شمشة بهاي الطريقة تسويها، عم تطلع الفقاعات هي تكون القيمر. وهاي هسه عندنا بدأ يكون الحليب. أول ما يريد يفور نشيله، من يريد يفور نشيله من النار. نجيب صينية ونديره فيها. عندي ذيك الصينية ما كفت لنا الكمية هواي، فحولتها بالصينية مال الأوفن. وتخلون النار جوا أخفض شي مدة ساعتين ونص. نحرره منها من الأطراف بالسكين، نقصه بهاي الطريقة. هسه نبدي نسويه على شكل رولات. سويت لك قمر عرب واحلى ريوق. ذوقين ذوقين، يلا قول بسم الله. ناخذ قطعة ندير لها شوية عسل. 100 100 بالعافية. باي باي. باي باي.